بردانة، جوعانة، وخايفة، بس ما بتصرخ لأنها تعودت تصمت. تهان، تطرد، تضرب، وكأنها لا تملك قلبا ينبض. مو كل القطط محظوظة بلعبة أو حضن دافي، بعضها تحلم بلقمة وسقف. تربي أولادها بين الخوف والجوع، وتظل تحميهم بجسدها النحيل. لو كان لها صوت يمكن كانت صرخت: أنا تعبت. فتح قلبك وأنقذ حياة.